مرحبا. طبعا الديكور مال ال bicycle اختلف، هذا ال bicycle مثل ما جاي تشوفونه تغير عن قبل هواي. كملت ال bicycle، راح ادمج لكم مقاطع فيديو كلها من بدايتها لنهايتها. هذا ال bicycle تغير لونه، okay كله تمام. تحياتي.